السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا هذا الفيديو ما اخذت مركز اول، كمان حبيت انزل فيديو بس كرمال انه كان في تحدي بالموضوع ونحن نازلين على العام صاروا يحكوا يتحدونا، فالمهم خلاني انزل هذا الفيديو. وشيء ثاني انه شاب من المتابعين طلب مني تحدي يلعب shotgun وقناص، فالتحدي راح ينزل على قناتي الثانية وراح احط لكم الرابط صندوق الوصف. روحوا على صندوق الوصف وباول تعليقات راح تلاقوا الرابط كمان، تروحوا لهنيك وتروحوا تشوفوا التحدي. اللي حابب يشوف التحدي كيف كان ال shotgun والقناص فبتلاقوه بقناتي الثانية، ولا بحط لكم المعلومات التحدي كلياته، ولا بترككم مع الفيديو. مشاهدة ممتعة والسلام عليكم. 16 تعال تعال خذ 16 تعال. ما بحبها يا زلمة. لو ماكل هوا مو اشرف لك؟ ودي واحد knock. تعال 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 معنا، تعال معنا، تعال. تعال هون ورا، تعال تعال. لما قدامنا اما قهرمان مو يكون معه شي بطيخ. تعال تعال تعال، بدك SCAR ولا كلاش انت؟ ها بدك SCAR ولا كلاش انت؟ خلص معي شوت. لك تعال شوت، شو بدك تسوي؟ بس يمكن. هدي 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 هدي، معك صدام الدش، هذا الهكر، دير بالك يساق هو. صدام يدش يسارك اللي بالبيوت. بدك عبي قهرمان تهيل. بس فرد لنا. صدام يدش يسارك، دير بالك منه. هذا هو. عندك طلق SCAR زيادة؟ ايه تعال. فوق الحبيب قهرمان، روح شيله. هذا صدام يدش ابو 16 ها. هذا هو اللوبي، هذا هو صدام يدش، صدام يدش حبيبي. تحياتي لك ان انت مفعل هاي بلعت ورجعت على اللوبي. عليكم السلام يا واحد انت ابو النت. لا مو جماعة المطار، نحن جماعة الحاويات حبيبي. حاويات نومو. اي حبيبي عاشتيكم حبيبي. نحن شلنا هذا اللي اسمه صدام دش. ال scope تبعي قهرمان؟ لا صدام دش هذا اقوى هكر باللعبة هو، بس على حظنا انه ما معه سلاح. شوف شوف حبيبي، هو كفو يبلعنا صاوت. okay اي ابشر يا شيخ ابشر، هلا بيجوا لعندك. قل له اول شي روح اشترك بالقناة. اهم شيء. حبيبي هاد نحن هلا عم نتصور، okay؟ عم نتصور okay، بس خلينا مو عم نتصور، عم نصور، عم نصور، مو نتصور. عم نصور، عم نصور ال game حبيبي، ننزله، بده ينزل على يوتيوب. قول له نحن يوتيوبري وخلاص. ابشر حبيبي ابشر. جاي جاي بس هدي. قهرمان معك شي scope زيادة؟ هلا لا. بشيل لك اياه. ما بدك يعني يشيله؟ ما في سيارة يا الله. اسم القناة بنك المعاطل. قال له اسم القناة حبيبي من جوز عيوني، تمام؟ بس هذا اللي ابو طاوة، بس اذا نزل لك خبرني انه هو. okay. قهرمان group على اليمين. Enemies ahead. okay. عرف. هذا اللي شو اسمه اللي بده يقلع طاوة، هذا هو العلم تبعه التركي، okay؟ شو هو؟ علمه تركي علم. طيب شو اسمه؟ شو اسمه؟ ترى ثلاث قهرمان. اخر اسمه 19. نهاية اسمه 19. وعلم تركي، okay. هن بسبرني. سيارة، سيارة، اركب اركب اركب، روح روح. استنى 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 استنى، خليني اخذ drop بما انه هرب. طيب ايش علينا بسرعة؟ ليكن وقف، ليكن وقف قدامك. عم يعين عليكم. لا لا ما انا مطولة حبيبي. ايش يردوا معك scope، معك scope؟ سموكات؟ قهرمان. تفضل. حبيبي هدي علي، هدي علي، عم نواجه squad، هدي علي. لا لا ما عم يموتوا ان شاء الله. شفتوا هذا ابو خلصين؟ خلصين؟ ايه شفتوا أبو خلصين. شايفينه؟ بدك نادات قهرمان؟ ايه بدي نادات، ما معي نادات. تعال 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 تعال. ابو الامكن اللي شال اثنين هلا. ايه هنن وين، هنن وين هلا؟ وين هذا الثاني؟ عم بيقولوا هن بسفرني. لك لا لا هدول. هون هون هون. تعال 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 قهرمان هون. ليك ورا السيارة، ورا السيارة. تعال فتش تعال. هنن هون قالوا، شوف محل ما اشرت لك على الخريطة. تعال تعال. شفت ابو ال MK؟ ابو ال MK شفته؟ يا ريت ما اخذ. لا لا معي شو اسمه الشيء. زتت scope 8 قهرمان اذا بدك. لا ما بدي. اعطيني رمانات، اعطيني رمانات. تعال. مش عارفين ولا تروح على هدول جماعة سبيرني، شو اسمه سبيرني، شو سبيرني. okay حلو. الزلمة مع صاروا على الجسر تبع I need a السبيرني، mag. عرفته؟ محل ما اشرت لك. هن هون هلا. okay okay. بيكونوا وصلوا لهون. نعبي بنزين. حبيبي جايين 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 بالطريق، نحن بالطريق. قال لهم جايين. صاروا حد بالروز هوك. قهرمان في drop نازل ثاني ورانا نفس المطرح. okay. ليك واحد. اكل body. روح على البيت اللي قدامك. لا لك ليك scope 6 يا بعد الله. عنه، بعد عنه مشان النت ما يجيكم اثنيناتكم. بس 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 قول لي يا قهرمان. انا بالبيت مشان ما يجيني نت. بوتات هدول. ليكو شفتوا؟ واحد هون كمان قهرمان. Enemies ahead. شوف كفو. واحد بالبيت قهرمان هون. Enemies ahead. بس هدي. صاروا finish. دقيقة قهرمان دقيقة خلينا نهيل. بين واحد. هون هون قدامك. دقيقة قهرمان دلم بس خلينا نهيل. على ما اظن هو تحت. ليكو. ما معك نت عطية؟ لا لا برا عطية. عطية ما بلع. معلق عندي يا الله، في lag. ليكو. عاش. مين بلع؟ مين بلع؟ الو؟ مين؟ تفضل. يسار يمين يمين ايوه. لا لا على السطح اني يمين. ما هو نفس بدنا نديروا بالكم. ما معنا قنابل يا الله. قنبلة هدي. هيك بيشيلونا قهرمان. اثنين فوق اذا كانوا اربعة. عزت عرفت قنبلة. خليك من عندك. لا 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 تبش لا تبش. الزوم قهرمان. كفو. كفو. بسرعة بسرعة هي قهرمان. zoom zoom zoom. لا في معي وقت. ليش تفنش؟ ها؟ ما متت، ليش فنشت؟ سكتوا، شوف ما اطلع منه الصوت. شوف ثاني ما معه قنابل. امشي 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 امشي، عم يحكي انه عرفنا. لا يا الله يا ريت ما هلقت خلاص. شفت وينه؟ على الشجرة على اليسار. كمبر. كمبر. كمبور. ابلع. ابلع. فجرتوا السيارة ليش يا كمبور ليش؟ لا لا في غيره في غيره في غيره. رمان زوم روح روح. عند الشجرة أول. ما بعرف بس مش مش على الزوم. سكر العام أنت. سكرت صوتك روح. يلا فجر. لا إله إلا الله. سيارتك فجرة؟ مفجرة الواطي. ولاقي باقي ايه ده ليه ما سمعنا؟ الو ايه. قول لي يا غالي، عم تحكي معي فكرتك عم تحكي مع صوت الجميع. ما حكيت كردي. قهرمان، قهرمان. ها كابوس. فكر فكر. فتحت صوتي. شليت هوا انا خالص. يا حرام. كله راس. ليل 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 اشرب بيبسي حبوب. كنت تلوثهم، انا صاير لي كنت بس اقول لك خذ الدم اللي عنده. لك بدي الحق على ال zone يا والله، ما معي بس first aid واحد. راح يكون في سيارة. ما قلت لك خليك تلوث هدول، بس هذا الثاني ما عم يسمعني يا زلمه، قل له خلي قهرمان يلوث. انت ميت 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 ميت. عبي عبي ميت خلص، ما عم تلحق تعبي كمان. هي 400 وشوي، 300 يعني. ما تلحق خلاص، قتل حالك، اطلع اطلع اطلع. كل عن ام الحظ ولو. لك كنت عم اقول الرقم 3 خليه يلوت كل الدم اللي معهم، بس انت ما رقم 3 كانه مو موجود بال game يا زلمه. خلص يلا GG GG. خلص حظ. مو هذا شوف شوف كمبرشي، شوف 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 شوف. صار له يومين مكمبر هون. شوف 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 شوف، صار له يومين مكمبر، يومين يومين مكمبر. ليك يا الله. سيارة سيارة ولك ولا ولا أراجوز. شوف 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 شوف، ما بيتحرك كمان. هذا هو اللي هرب مني، أو 24، عرفته؟ هذا ال noob. لا انا رايح على ال squad الثاني. اخ في squad بقيان هون. squad بقيان عندك؟ انا بقيان هذا شو اسمه هذا اللي هرب. لك مو ليكون زلم ليواجه ركب السيارة مثل النسوان هرب. ما هو لك بدك مراجل انت، هدول النسوان هدول شو بدك من هدول؟ شوف شوف شوف، صار له يومين بده يدور.